هل الغضروف بيرجع لمكانه الطبيعي تاني بعد العلاج، سواء كان العلاج الطبيعي ولا حتى العلاج الجراحي؟ الإجابة في الفيديو ده بإذن الله. بس قبل ما نبدأ في الحلقة كالعادة ما تنسوش إنكم تصلوا على النبي. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. أنا مصطفى سليم، هنا حكيم أعصاب. يلا بينا بقى دلوقتي نجاوب على السؤال. السلام عليكم، ايه الاخبار؟ ان شاء الله جميعا تكونوا في افضل حال وفي افضل صحه. الاجابه على السؤال ده، والسؤال ده احنا سمعناه من متابعين كتير، سواء كان في اللايفز على الفيسبوك او على اليوتيوب او على التيك توك او حتى هنا في العياده. السؤال ده عشان نجاوب عليه لازم نفهم شويه حاجات عن الغضروف وعن العمود الفقري وعن الفقره نفسها. مبدئيا شكل الفقره حضرتك شايفه في الصوره كده دلوقتي. الشكل اللي حضرتك شايفه ده بيتكون معانا من شقين، شق في النص اللي هو الجزء الداخلي، وفي جزء خارجي حوالين الجزء الداخلي ده. الجزء الداخلي احنا بنسميه النيوكليوس فايبروزس، والجزء الخارجي احنا بنسميه الانيولس فايبروزس. ما علينا من الاسماء، ولكن النقطة دي مهمة عشان تبدأ تفهمك بعد كده ايه اللي بيحصل. نتيجة ضغوطات الحياة العامة، الحركة المفرطة، الضغط الزائد على العمود الفقري وعلى الفقرة، الوضعيات الغلط في العمود الفقري، نتيجة اسباب كتيرة قوي، يبدأ الجزء الخارجي من الفقرة يبدأ ان هو يتحلل. مع الوقت يتحلل اكتر ويتحلل اكتر لحد ما الجزء الخارجي ده يبدأ يعدي الحدود بتاعة الجزء الخارجي، فيبدأ يظهر معاك بالنتوء اللي حضرتك شفته في أشعة رنين لما حضرتك رحت كشفت عند طبيب المخ والأعصاب، وعرفنا من خلالها ان حصل غضروف في الفقرة، سواء كان بقى عنقية قطنية في اي حتة. النتوء اللي بدأ يظهر بالنسبة لك ده، لو احنا جبنا ناس في الشارع ماشية طبيعي، قطعا فوق 90% من الناس دي لو عملنا لهم MRI او اشعة مقطعية هتلاقي عنده النتوء ده طالع، وهتلاقي النتوء ده ظاهر بشكل واضح في الاشعة المقطعية. طب اشمعنى ده ما حسش باعراض وانا حسيت باعراض؟ من هنا بقى ابدا اخدك لنقطة تانية، وهي تعرفنا احنا لمفهوم الغضروف او امتى بنطلق على المريض ده مريض غضروف. جسم الفقرة اللي حضرتك شايفه دلوقتي بيعدي منه وخلاله اعصاب كتير، وبيخرج منه اعصاب كتيرة جدا، وبالتالي النتوء اللي بيبدأ يظهر معانا ده اول ما يبدأ يضغط على الاعصاب دي تبدأ حضرتك تحس بكل العلامات بتاعت الغضروف اللي احنا قتلناها بحثا وقتلناها شرحا. تحس بقى بتنميل، تحس بوجع، تحس بحرقان، تحس بأي إحساس غير طبيعي، وتبدأ تحس إن في مشكلة بالنسبة لك في المكان اللي حصل فيه الضغط ده. أنا ليه قلت ضغط ما قلتش غضروف؟ لأن إحنا لسه في البداية ما عرفناش الفرق ما بين الاتنين. إحنا بقى بنطلق على أنيو كاتيجوري من دي كلمة مريض الغضروف، إحنا بنطلق على الفئة التانية كلمة مريض الغضروف، لأن النتوء ده طول ما هو طالع معانا واسيمتوماتيك، يعني ملوش أي أعراض، مفيش أي ضغط، ما حصلش حاجة اسمها كومبريشن سندروم، يعني ضغط على العصب ده. طول ما العيان أو طول ما الإنسان أصلا ما بقاش عيان دلوقتي، طول ما الإنسان عايش حياته بشكل طبيعي جدا. طبعا في عوامل كتير تبدأ إن هي، أو في عوامل كتير تساعدك إن إحنا نحافظ على العمود الفقري، واحنا اتكلمنا فيها اكتر من مره، بس ده مش موضوعنا دلوقتي. احنا دلوقتي بنحدد كلمه غضروف وبنحدد معنى كلمه مريض الغضروف ده. عشان كده كل الابحاث الحديثه وكل الابحاث الاب تو ديت حطت كلمه الديسك يعني الغضروف كمرض تحت كاتيجوري كبير اسمه كومبريسيف ديس اوردرز، يعني امراض يحدث عنها ضغط في العصب. عشان كده كل العلاجات للغضروف، سواء كان العلاج الطبيعي او سواء كان العلاج الجراحي، بنعمل حاجه اسمها decompression of nerve، يعني عكس اللي حصل في الغضروف. الغضروف ده بدأ يضغط على العصب، احنا دورنا ان احنا نحرر العصب ده من الضغط اللي كان عليه. طبعا متوقف على عوامل كتير زي شدة الغضروف ده، او النتوء ده طالع وضاغط على الغضروف قد ايه، هل هو نتوء صغير ولا اكبر شوية ولا اكبر شويتين ولا اكبر 3 شويات ووصل لليفل تاني وبدأ يهاجر لغضروف تاني
التاني اللي هو السيكوستريشن او اللي احنا بنسميه الغضروف المهاجر. عشان كده لو احنا جالنا غضروف وتعالجنا منه سواء كان علاج طبيعي او حتى علاج جراحي في حاله فشل العلاج الطبيعي او في حاله الغضروف الشديد بالنسبه لنا، لو احنا بعد فتره واحنا طبيعيين مش حاسين باي حاجه خالص، لو احنا بعد فتره عملنا اشعه مقطعيه هتلاقي ان النتوء لسه زي ما هو. هل انت كده ما تعالجتش؟ لا، الموضوع بره تماما حته النتوء ده هيرجع مكانه ولا مش هيرجع مكانه، لانه مش هيرجع مكانه. جسم الفقرة ذات نفسه اتحلل، ما ينفعش ان هي ترجع لمكانها الطبيعي تاني، او مفيش حاجة تقدر ترجعها تاني لحد دلوقتي. وبالتالي هل الغضروف بيرجع لمكانه الطبيعي بعد العملية او بعد العلاج سواء كان علاج طبيعي او علاج جراحي ولا لا؟ لا، النتوء ده ما بيرجعش لمكانه الطبيعي تاني، ولكن الغضروف بيتعالج وما بيكونش بيضغط على العصب. ودي كانت إجابة السؤال. الحلقة بتاعت النهاردة كانت بسيطة، أتمنى أن حضراتكم تكونوا فهمتوا السؤال وفهمتوا إيه اللي بيحصل بشكل مبسط جدا جدا جدا. ولو عجبتك الحلقة كالعادة وأنت بتتفرج عليا على اليوتيوب، ما تنساش تدعمني بالاشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل جديد، وانزل اكتب لي في الكومنتات تحت إيه المواضيع اللي حضراتكم حابين إن احنا نتكلم عنها الفترة اللي جاية. ولو أنت بتشوفني على الفيسبوك ما تنساش تدعمني لايك منشن شير. اتشرف ان حضراتكم تتابعوني في اي بلاتفورم انا موجود فيها اونلاين، فيسبوك ويوتيوب بنفس عنوان حكيم اعصاب، انستجرام، التيك توك باسم مصطفى سليم. اشوفكم ان شاء الله في حلقه جايه قريب جدا. السلام عليكم.